صباغة الشعر باللون البني طبيعيا كتحارب الشيب، في نفس الوقت كتعطي لون بني غامق رائع. كتوقف تساقط الشعر، مجموعة من أعشاب كلها طبيعية سهلة التحضير، مكونات أربعة، كتزيل الشيب وكتحارب الشيب وضد الشيب، سهلة وسريعة التحضير، كتعطي لون بني غامق شوكولاتي رائع. أول حاجة غناخدو ملعقة كبيرة من الفوة، وهي عبارة عن الجذور كتستخرج من باطن الأرض. غنضيفو ليهم ملعقة كبيرة من مسحوق قشر الرمان، ملعقة من مسحوق الدباغ وهو جذور البلوط، غنزيدو عليهم جوج ملعقات من الحنة. بعد ذلك غنضيفو ليهم ملعقة كبيرة من خل التفاح، غنزيدو عليهم نصف كأس من الماء ساخن. غنخلطو المكونات جيدا، غنخليو المكونات يستريحو لمدة ساعة كاملة. بعد ذلك نديروهم شعرنا لمدة 6 سوايع حتى الليلة كاملة. ملي نبغيو نزيلوهم نزيلوهم فقط بالماء بدون شامبان. نكررو هاد العملية مرة في الأسبوع للحصول على لون أو لتثبيت اللون البني. وصفة كتزيل الشيب وطبيعية بدون أي آثار جانبية، وصفة خالية من الأمونياك، وفي نفس الوقت كتحارب القشرة وحكة ديال الشعر. كلشي بارطاجي الإخوان، بغينا الفيديو يوصل أكثر من 1000 جيم. اللي باقي ما مشتركش القناة يدير الاشتراك، يفعل الجرس باش يوصلوا فيديوهات جداد. في أمان الله وحفظه.